الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي وغرة عيني محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أيها الأحباب والأحبة، رسالتي إلى مستمعيني ومتابعيني من أصحاب الأمراض التالية: الدمامل والحروق وآلام الصدر والسعال والربو وضيق التنفس. أما علاج الدمامل والحروق: طحين الحلبة ونفس وزنها حبة البركة المطحونة، وتعجن في ربع الكمية خل تفاح ونفس الكمية عسل نحل. تشق الدمامل والحروق وتشفي بإذن الله تعالى الدمامل والحروق، مع العلاج بأسماء الله الحسنى: بسم الله المبدئ المعيد، بسم الله القوي المتين، بسم الله المصور. آلام الصدر والسعال والربو وضيق التنفس: طحين الحلبة بالتمر والتين والزبيب، وعقد ماؤها بالعسل، وإذا أخذت تذهب الأوجاع والآلام بإذن الله تعالى، مع بسم الله المصور، بسم الله القوي المتين، بسم الله المبدئ المعيد، بسم الله الرشيد، بسم الله ذو الجلال والإكرام. يقرأ كل اسم على العلاج المذكور 100 مرة. وهذا الدواء، وعلى الله الشفاء. اللهم ربي عافي مبتلانا، شافي مرضانا، ارحم موتانا وجميع أموات المسلمين يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.